بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. ينبغي للمسلم أن يكون صدره سليما نحو مجتمعه، فلا يغضب ولا يتضايق مما يلقى من مجتمعه، يصبر ويتحمل. والنبي صلى الله عليه وسلم كان جالسا في أصحابه فقال: يخرج عليكم رجل من أهل الجنة. فخرج عليهم رجل نعلاه في يده تقطر لحيته من الوضوء، فسلم وجلس عند النبي صلى الله عليه وسلم. ثم في اليوم الثاني حصل مثل ذلك، في اليوم الثالث حصل مثل ذلك. فقام ابن عمر رضي الله تعالى عنهما فقال له: إنه حصل بيني وبين أبي مشادة ومخالفة، وإني أريد أن أذهب معك، يعني إلى بيتك. فرحب به هذا الرجل وذهب معه ونام عنده، فما رآه يقوم من الليل ولا رآه يعني في زيادة عمل، إلا أنه كلما انتبه ذكر الله عز وجل وتوجه إلى القبلة وذكر الله عز وجل. ما زال معه 3 أيام، ثم قال له: إنه لم يكن بيني وبين أبي شيء مما ذكرته، ولكني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول فيك: يخرج عليكم رجل من أهل الجنة، فأحببت أن أصاحبك لأرى ماذا تعمل، فلم أرك تعمل شيئا كثيرا. فقال: ما هو إلا ما رأيت، إلا أنه ليس في صدري غل على أحد. فقال: هذه وهذه التي لا نطيقها، هذه التي ذكرتها هي التي خصك الله بها. الإنسان يعني يكون فيه شيء من الشدة على خصمه وعلى من حوله. فهذا حاصل هذه القصة. استفيد من هذا الصبر، فعل الخير والصبر عليه، وتحمل الناس، وعدم الانتقام الإنسان لنفسه. كان صلى الله عليه وسلم لا ينتصر لنفسه مع شدة ما يلقى من الناس، إلا إذا انتهكت محارم الله عز وجل فإنه ينتقم لله. أما أنه ينتقم لنفسه ما كان صلى الله عليه وسلم ينتقم لنفسه أبدا. فالمسلم يفرح بما يحصل لأخيه من الخير ولا يحسده على ذلك. هذا صفة المسلم. قال الله جل وعلا: أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. فإذا بلغك أن المسلم حصل له شيء من الخير فإنك تدعو له بالبركة ولا تحسده على ذلك. ولا بأس أن تتمنى مثل ما أن يعطيك الله مثل ما أعطاه، وهذا ليس من الحسد، وإنما هو من الغبطة كما ذكر العلماء. هذا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.